شو بتدفع؟ بدفع عمري كله. ما بيلبق لنا نحكي بالشر ونحن عم نساوم بعضنا. مثل ما بتعرف نحن أولاد فساد. الحقيقة أنا لساتني بالفساد مستجد، بس اللي بعرفه إنه ما شاء الله عنك ويخزي العين، أنت بنت فساد أبا عن جد. تركنا من كل هالسير وخلينا بموضوعنا. شو بدك لحتى تأخري لي المخطط النهائي 6 شهور بس؟ بدك تفهمني أنت شو بدك تعمل. بدي اشتري كل الأراضي اللي على تخوم المخطط التنظيمي، والأراضي اللي جوات المخطط التنظيمي اللي أصحابها ما بيعرفوا أنا دخل التنظيم. بالمنطقة الرابعة كلهم على بعضهم بيطلعوا حوالي 150 دنوم. فكري هيك على رواق بمبلغ مقطوع وخبريني بس بالنهار مو بالليل. وليش بالنهار؟ لأني بوفر الليل لشغلات أهم بكتير من الشغل. أنا آسف، بس يبدو بغمرة هالشغل الواحدنا بصير يخاف أو يستغرب إذا قلبه قال بدي دق. ايه، لا عاد مصدقين حدا أو ما عاد منصدق حدا، حتى الحب نفسه ما عاد مصدقين. والله هالمرة جاي على بالي كتير صدقه، بس بخاف نطلع جبناء. احكي عن حالك. أنا ما عاد مصدقة أي شي بهالدنيا. فقدت براءتي لآخر عمري. اسمعني جبانة. بصحتك يا شريك. بصحتك. اهلا وسهلا. فوتي. وين علي؟ بالمطبخ طبعا. ها عم تطبخي؟ موسى محشي؟ سيدي امرني اعمل له محشي. ضايجه ما عندي شيء اعمله عدي. وينه سيدك؟ بالقهوة وبنتي نايمة. ناصر عم يحاكيكي شيء؟ ليش شو خطر لك انه يكون عم يحاكيني؟ لقطة كيميائية بيناتكم. حاكاني، بس انا قلت له لبقى يتصل فيني. مالي قد مغامرات عاطفية. حساوي قهوة. يعني قلتي له لا يحاكيكي مشانك مو مشان. مشانك؟ ليش انا اللي بعرفه انه هو صديق قديم ومن 7 سنين مانك شايفتيه. مالي خبر اني قربت على حدا بخصك. هو ما بيخصني بس بيناسبني. بيناسبك؟ ليش انتي بتناسبيه؟ ما عاد أعرف مين بناسب ومين بناسبني. حاسة حالي عم خبص. شي بحس إنه مسعود قدري لحتى موت، وشي بحس إني بعمري ما حبيته، وشي بحس إنه ال7 سنين اللي عشتها معه كذبة كبيرة صدقناها وعشناها. هلا طلع لي باسل لحتى يخليني اندم على اليوم اللي قبلت اتجوز فيه مسعود. ما هو بالاساس ما بحبه. ولك انتي بدك باسل وبدك مسعود وبدك شي 4-5 زلم تحبيهم وتضيعيهم بعدين من ايدك حتى تعرفي مين بيناسبك ومين اللي انتي بتناسبيه.
كأنه في حكي كتير لسه لازم نحكيه ما كملنا. شو بيفيد الكلام؟ أي فعل بيقربنا أنا وياكي من بعضنا أكثر، يكون مفيد ولطيف. انتظرتي تليفوني؟ ما انتظرت، بس عرفت انه ما خلصنا كلام. حاكم الكلام بهالايام مثل جرعات الكوكايين، في ناس ما بيقدروا يناموا حتى ياخذوا كفايتهم. هاتي لشوف، نحن ليش ما بنبقى مع بعضنا؟ ما بعرف، بس السؤال المنطقي ليش ما منفكر نكون مع بعض؟ بدك تدير بالك معي، أنا مرة ماني على حافة السرير. وانت كمان بدك تديري بالك، أنا ماني رجل على حافة الكنباية. انت ليش طلقتي؟ خليني أقول لك تصبح على خير، لأنه بتكفيك هاي الجرعة لليوم قبل ما تسألني ليش توفى جوزك الثاني. إيه وانت من أهله؟ بس تذكري أنا كتير بحب الأوفر دوز. ها شو صعبين كتبكم؟ حنون ايه. بدي تروح معي بكره لوين؟ بدي اشتري بيت، 2 احسن من 1. بيت؟ هذا احلى خبر بالعالم. وين؟ عم فكر باشرفيه صحنايا. هواها نظيف ومو غالي، بس بدنا نعبي مي من الصهريج. ها لك دخيلك بنعبي مي بالصهريج، المهم بيت ان شاء الله باخر ما عمر الله. طيب انا شايف بيت، اذا عجبني رح اشتريه فورا. ماشي. شو؟ شو احكي عملنا متو. امي خلص هو هي. الو، فضيتي لي؟ تعال خدني. ليش وين انت؟ سهرانة مع رفقاتي باب توما. طيب اوكي يلا جاي. ليكي اطلعي، ما بدي فوت لجوا. اوكي بعمل لك رنه بتطلعي. باي. بتروح، بس الأخلاق بتضل تاج الإحساس والروح. يعني الإنسان إنسان. شو بك ميساء؟ ما بني شي، ضرسي عم يوجعني شوي. بس الدنيا بتبقى هي. مصممة تهيني. هلا مو موضوع تهينك، بس أنا برأيي بدي أتحملك المسؤولية عن كل شيء.
بدها تنتقم منك ومن حالها. لا لينا بعمرها ما كانت تافهه وسخيفه. عم احكي لك شو صار معي، شيء غريب. ما عم عارف شو بدها. بدها اياك بس بشروطها. تفضل. تفضل استاذ. السلام عليكم. اهلا سلامات. تفضل تفضل. سيد وائل، شريكي وصديقي فراس. اهلا تشرفنا، اهلا وسهلا. الحج جاهز وقرر يبيع، زبونك وين؟ قرر يبيع ولا؟ ما خبينا عليك شيء استاذ مسعود. خليك الموضوع كبير، خليك اخي فراس. معلش تصرف انت، انا عندي الشغل. بالاذن اهلا وسهلا. تفضل. طيب على راحتك. اهلا وسهلا. شرف. شو ابو صاحبك عم يطلع لنا بطرف مناخيره؟ انا هون دلاله بس، مالي علاقه بالقصص الثانيه. لا، وشاهد بس مالي طرف بالقصه كلها. هاي شركه كبيره ومحترمه، ما بتعرف طارات شخصيه. وهو المطلوب؟ بدي مقابل الشهاده والتقرير الطبي والزبون 15 مليون مقطوعه، ومالي علاقه بعدين اذا قدروا يرجعوا مصاري ويشلحوكم اياهم. لكان اذا هيك خليني راجع الوالد ورد لك خبر. راجعوا. لكان بالاذن. سلمنا على الحجي. الله يسلمك. اتصل ابو محمود وقال انت بتعرف. رقمه معك؟ معي. يلا رجعي اتصلي لي فيه بس. منى. ايه منى؟ والله يعني ما بعرف. عم بستنى الاستاذ مسعود، بدي يبعتني قصر العدلي وبعدين برجع. ماشي. شو طبختي لنا اليوم؟ ايه طيبة هي طيبة بحبها. شو صار معنا؟ والله يا قلبي ما بدهم يبيعوا. ايه ونحن ما فينا نجبر حدا يبيع رزقه. ايه بس في ارض ثانية يا قلبي. التخم الغربي من ارضك. ايه بتطلع حوالي 20 دنم. مين صاحبها هي؟ محسوبك الداعي انا ايه الي يعني. سكر يلا، مسافة الطريق بكون عندك. يا منى يا عيني هلكتي. خلص اجا معلم باي. كيف علاقتك بالاستاذ مضر؟ ممتازة. ماشي. لكن العقار 432 عقار ناريف. بدي اياك تجيب لي اخراج قيد عقاري لكل الاراضي المحيطه فيه، كلياتها حتى اللي انباعت وانشرت من 5 سنين، مين اصحابها ومين ملاكها. بدي اياهم اليوم يكونوا على مكتب المسويات. ها اليوم؟ ايه اليوم المساء. من عيني، تكرم عينك استاذ. لا طالك يا بابا. لاحظ انك صار لك شي اسبوع بتعاملني كاني غير موجود. ما قصدي. شلون شغلك؟ منيح. ايه الحمد لله. انا بالاذن. منك ملاحظ إنه إلك 4 أسابيع ما رحت معنا على الجلسات؟ ماني مستعد ضيع وقتي بانتظار دور غبي، والمقابل فينا نحجز بأحسن مشفى وما ننطر ولا دقيقة. لا تنسي موعدنا حنون الساعة 4. اوكي مالي نسيان يا حبيبي. بدنا نروح مشوار صغير. فراس شايف بيت وحابني اشوفه معه، يمكن يشتريه. أي شو عليه؟ الظاهر أبوكي معه حق، نحن ما عاد إلنا لازمة ورأينا ما بيهم حدا. ماما شو هالحكي؟ القصة وما فيها إنه أنا بخاف أقول رأيي تزعلي مني. نحن صايرين عم نتصيد لبعض بهذا البيت، الشاطر اللي بده يفوت جول على الثاني. وطبعا دائما الحق علينا يا ست حنان. لا، هالمرة الحق على الاستعمار. ما أنت وجيلك بابا من نظرية إنه الاستعمار هو اللي ما عم يحقق الوحدة العربية والديمقراطية، وكمان هون بالبيت الحق على الاستعمار هو ما عم يساهم بلم الشمل تبع عائلتنا العظيمة. معه حق ماما ما يسألكم رأيكم، لأنه كل الوقت نظرات شك واتهام، كأنه قاتل قتيل أو عم يتاجر بالأعضاء البشرية. كل الناس بتفرح لما أولادها بيصير عندها بيوت، إلا أنتو بتضلوا عم تقصوا وتدوروا من وين جايب المصاري. خلونا نفرح بشي شغلة بقى، حاجتنا خلينا نطلع من هالحارة الزبالة. احترنا
إن حكينا ما خلصنا وإن ما حكينا ما خلصنا. الو. ايه زاهر؟ شلون؟ شلون يعني؟ ايوه. مين؟ مين؟ ايه ماشي ماشي، يلا اتكل على الله. هاي الأرض اللي بدك تشتريها من عماد المحمود لحتى تبيعني إياها؟ لا يا أخي، أنا وعماد المحمود أنا اشتريتها من شهرين هاي. شوف، أنا ما عندي مانع كب بسلة زبالة 100 مليون ليرة، بس لا حدا يضحك علي ولا حدا يستشحشني ولا حدا يتزاكى علي. الله يرضى لي عليك، خلينا نتحاور أنا وياك حوار الناس الأذكياء. أعوذ بالله، أنا بدي أتذاكى عليك. هاي الأرض ما بتصير معي بفرنقين. ليش؟ قولة عبد الوهاب من غير ليش. وقولة فهد بلان هي لمين؟ من الآخر، هاي الأرض طريق. طيب أنا بشتري هالأرض على عيبتها، بدفع بالمتر 50 ليرة، بس إلي شرط، بدي إياها كلها محضر واحد، 100 دنم ما بينقصوا دنم. احكي مع أصحابها، إذا وافقوا يتفضلوا بكرة يفرغوا لنا إياها وبتكلهم حقها، وأنت إلك حلال زلال 500,000 ورقة. يا سيدي هذا الزلمه طشر، معقول بده يشتري ارض بالمخطط الطريق نازل من النصر؟ يا سيدي يشتري اللي بده اياه، رزق الهبل على المجانين. وين راح هذا تركني بتشوي؟ يا علي الحلال تركني. استاذ مسعود، استاذ مسعود، عجبك؟ ايه حلو، حبيت التقسيم تبعه. مساحته حلوه ها؟ ايه انا بحب البيوت اللي هيك كركونه. نشتري؟ ايه. طيب توكلنا على الله. 500,000 دفعة أولى، 500 وقت الفراغ، بعد شهرين تسليم ها؟ كيف لك المبلغ؟ ماشي الكلام. على توكلنا على الله. توكلنا على الله. تفضلوا على المكتب شرف. يلا ثواني. جايبي هويتك؟ ليش؟ شو الستات صاروا يشهدوا الايام؟ لا، النسوان صاروا يتملكوا. هذا البيت إلك حبيبتي. اللي انا؟ ايه مبروك. فراس عن جد عم تحكي؟ ايه. يلا شرف. شرف. حضرتك المهندسة مايا؟ ايوه. تفضلي. من مين هدول؟ والله ما بعرف. طيب شكرا. وبكره انت بتحرد من مرتك وبتجي لعندي على البيت، وانا بعتذر منك وبقول لك مالي فاضيه لك، الاولاد رح يجننوني. وانا بطلع قرض على البيت وبلحق القرض، بيقوم البنك شو بيعمل؟ بيحجز على البيت وبيبيعه بالمزاد العلني. العدله تحميك، اوعك تفكر انه انا ممكن اكفلك. فراس نحن شو صاير لنا؟ متعة الملكية. استمتعتي حنو؟ فراس انت ليش بدك تهديني بيت؟ انت غالية على قلبي كثير حنو، ومثل ما قلتي اذا اتخانقت انا ومرتي بروح بحرد عندك، وبحب اولادي يقضوا النهار العطلة عند عمتهم. فراس انت عم تضحك على حالك ولا عم تضحك علي؟ انت اشتريت لي بيت لحتى الاقي عريس.
هي الحقيقة. هذا هو الاكسسوار المكمل للبضاعة المعروضة قبل ما تخلص مدة صلاحيتها وتكبوها بزبالة. طبعا صار عمري 38 سنة. بنت ابوكي بتشكي، بتخافي تقولي اني بدي استمتع بشيء. تتذكر لما كنا صغار؟ لما زهير كان يعمل بابا نويل ويدق على الباب جايب لنا هدايا مشان يفرحنا؟ انت الوحيده اللي كنت تقولي انه هذا مو بابا نويل، هذا زهير. حتى الكذبه البريئه ما كنت تخلينا نستمتع فيها. ليش تركتوا وسام؟ مو لانه ما لقيتوا بيت تسكنوا فيه؟ لا مو صحيح هذا الحكي. وسام خانني مع رفيقتي، ولا انت كمان صدقت؟ انا مستعده انام على الرصيف. خانك وسامحتيه؟ لا ما سامحته. لا سامحتيه؟ خانك وسامحتيه؟ بكفي حنان بكفي. شو يعني نحب واحد وخاننا مرة؟ شو يعني؟ شو يعني؟ كل مرة نفس السيرة، بنسامح ايمتى ما بدنا وبنرجع بنبحبش بالماضي ايمتى ما بدنا بس حتى نرضي حالنا. وينو بابا؟ أبوك اتصل بمسعود وراح لعنده على بيته الجديد. صحيح مسعود ساكن بحي الفيلات؟ أجار لا تخافي، مو ملك. شبكوا؟ ما في شيء. كيف يعني ما في شيء؟ ماما ممكن اسألك سؤال؟ انتوا ليش جبتونا على هالدنيا؟ وليش ربيتونا هالترباية الزفت؟ ولك شبكن اليوم؟ شبكن اليوم كلكم جانين، انتي وابوكي واخوكي. بس فهموني انا شو القصه، فهموني لحتى جن معكم. بدي جن واخلص بقى. فعلا ما في شيء. وين الحمامات؟ شو اللي عجبك البيت؟ ايه عجبني. ان شاء الله عقبال الملك يا رب. الله كريم. ينشرى عمي. شرف لجوا على الصدر. هدول البردانات انا قطعت لك اياهم تقطيع ايديا وحياة عينيا. يسلموا ايديك يا رب. يلا باشا. شو صار معك؟ جيب لنا المشروب. قل لي لشوف عمي. شو القصة؟ ليش هيك صرنا نخاف منك؟ بنخاف نقول لك اشترينا شغلة غالية، إن كانت بيت، إن كانت سيارة، إن كانت جاكيت غالية. لكن انتم ما بتخافوا من الله، لا تخافوا مني. ليش عم تحكي علينا؟ قل لي. ولك يا مسعود، شو اللي جرى لحتى صرت من أعدائكم وحساتكم؟ شو اللي جرى فجأة لحتى صرت عم صد كل الوقت هجومكم علي؟ انتم ما بتقبلوا نقدي ولا بتقبلوا آرائي ولا أفكاري، وأنا ما بقدر على صدكم، ما بقدر على هجرانكم بهالطريقة. اسمع لك مسعود، أنا ما بيالي من هالدنيا إلا أنت وحنان وفراس، ما بقدر على بعدكم عني. أبو زهير، نحن من حقنا ندافع عن نفسنا وبطريقتنا. ملينا ونحن نفسر لك ونبرر لك ونشرح لك. نحن ما عملنا شيء برات القانون، كل شيء اشتغلناه بالقانون. بس انتوا فسرتوا القانون على كيفكم وكيف شركائكم. هاي مانا جريمة لحتى تحاسبنا عليها، لازم تقلنا برافو. هذه حصيلة تعب ودراسة واجتهاد وخبرة مكتسبة. خبرة مكتسبة. يبدو صعب انه نتفاهم. اسمع مسعود، خبر فراس وقول له انا مو ضده يصير قوي ولا غني. هلا ما عاد في شيء من آرائي يعجبكم، معقول؟ لك انتوا كل حياتكم كنتوا تفاخروا بآرائي وافكاري. شو اللي جرى؟ شلون هلا عم تشوفوها آراء تافهة وما لها قيمة؟ معقولة تكون الأخلاق شغلة تافهة وما لها قيمة من وجهة نظركم؟ معقول؟ نحن اللي بدنا نسألك أبو زهير، ليش صار اختلافنا عنك من وجهة نظرك جريمة لازم نتعاقب عليها؟ ليش لازم تحطنا بقفص الاتهام ونقعد نبرر لك ونحلف لك ونقول لك منا غلطانين؟ كل شيء اشتغلناه برجع بقول لك ضمن القانون.
وحقنا ما نكون بنشبهك بالحياة ونختلف عنك، هذا حقنا. هي المتاهة اللي بخاف منك العمري، واللي إذا دخلنا عليها ما بنطلع منها إلا وأرواحنا مدماية. آسفة عصبتك. طبيعي. نحن متعودين ما نفرح بأي شيء، بنحب الخير لرفقاتنا لجيراننا، نطلع من هون لحلب مشان نبارك لرفيقنا لأنه اشترى بيت، بس نحن ما بحقنا نشتري بيت، ما بيصير نشتري بيت. آسفة، عن جد آسفة. وين رحت انشغل بالي عليك؟ يمكن متضايق مخنوق. أنا ما وصلنا على البيت كنت رح أضب، حاسس حالي قاتل قتيل ولازم أخبي جثته. فراس، عن جد هذا البيت إلي؟ إيه إلك حبيبتي. شكرا كثير. أنا هلا أقوى وما عاد خاف من شيء بالدنيا. حنون حبيبتي، لا تخافي لا تخافي، نحن أقوياء كثير قد ما تتصوري. وإذا أنا اضطريت أنزل أسبح بالنار وأتبلل، خليكي أنت مثل الملاك حبيبتي. أنا بحاجة إليك طول عمري. قادرة أحميك، قادرة أحميك. خلاص، مش عم نبكي مثل الأولاد الصغار. من زمان ما حدا هداني ورد، ومن زمان ما نطرت الساعة 12. مايا بتتجوزيني؟ انت شخص طبيعي؟ مجنون؟ عم تخوفني. ليش انت بدك شخص طبيعي؟ بدي شخص مسؤول عن كلامه. المرأة تكره الرجال اللي بيقولوا كلام بالهوا. وانا رح اثبت لك اني مسؤول عن كلامي. مجنون. بتعرفي الشام بالليل؟ عمري كله ما شفت رجال مجنون مثلك. تفضل. أنا بس جاي أغير أوعية. تفضل خذ راحتك. لك ايه؟ لك عم اقول لك قاعد تحت بالصالون. وشو بدك أحسن من هيك؟ كان بدك تلفتي له نظره بس؟ عيشي يا بنت عيشي، بكفيكي عاد تعتير ورفعة مناخير. يلا روحي بحاكيكي بكره، رح يوقف قلبي.
What he's doing doesn't seem rational, which makes me think it's rational in a way I'm not privy to. He always has a plan. He's always self-destructive. He might just be shooting himself in the ankle. I know it feels strange. Dr. Chase is just بنتك؟ ايه بنتي وزوجي المرحوم الدكتور عبد الكريم نعمل. كأنك حاطط شي على النار؟ ايه حطيت ابريق الشاي بس ما لقمته. اوكي.